شوفوا اختي تبارك الله ما شاء الله شحال ديال التقديه، ما نقولش لكم شحال ثقيلة. اش غنقول لكم، الزمان صعيب اختي، عندنا ما نديرو، محتاجين اختي التقديه، كنمشيو نتقداو كاع داكشي اللي خاصنا. انتي كتشوفي اختي البنات بخير، لاباس عليكم، اموركم مزيان. ها نتوما كتشوفوا التقديه اختي ديال الشهر كتهد اختي الصحة وكتهد الجيب، ولكن واخا هكاك اقتصادية. هادشي اللي كنشاركو معاكم، غادي نشارك معكم كل حاجة بالاثمنه ديالها. كل حاجة اختي غادي تعرف الاثمنه ديالها. ديرنا اختي واحد حركة explore، ديري لنا اختي واحد القليب ودينا تعليق بحال قلبك. والناس الجداد مرحبا بكم، والناس اللي مازال ما تعرفوش على القناة واستضفوا هاد الفيديو هذا اختي، دعمينا بالاشتراك ودخلي شوفي الفيديوهات، محتوى زوين غادي يعجبك ديال الناس الدراوش بنات الشعب. بقاي معايا اختي حتى نوريك كل حاجة الاثمنه ديالها، ما تمشي فين. نبدا معكم الفيديو. مبروك عليكم هذا الشهر، بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. واللي مريض الله يشافيه، والله يرحم جميع اموات محمد، واللي ناوي شي حاجة ديال الخير في قلبه الله يحققها ليه. نبداو على بركة الله اختي في التقديه. اجي اختي الفيديو زوين اختي، زوين زوين بزاف اختي، غيعجبك. التقديه اختي كاملة كاملة اللي خاصها تكون عندك بالسميه ديال الانواع ديال السميده او بالاثمنه الاقتصادية. بطبيعة الحال كناخذها من الهري، كاين شي حوايج كناخذهم من بيم، باقي غنشاركهم معكم. المهم اغلبية الحوايج كناخذهم من الهري، انت غتشوفيهم معايا. نبداو على بركة الله. البنات ديروا لنا اختي قليبات، دعمونا بالاشتراك في القناة. القناة باقا عندنا اختي صغيرة، راه كما كتشوفوا هادشي باقي بالميكات، كنحيد بشوية بشوية باش نبارطاجي معكم كل شيء دقه واحدة، كل حاجة شنو فيها. المهم ها نتوما غتشوفوا معايا بشوية بشوية، غنبداو دقه دقه. كتبوا اختي الاثمنه، سجلوا اختي الاثمنه باش تعقلوا عليهم. هذا راه كان قديم ايامات زمان والناس ما عارفينوش، وخصوصا هاد l'emballage وهاد القياس هذا راه يلاه خرج غير مؤخرا. اختي زوين زوين زوين، فيه الشعر وفيه العادي. انا غادي نوريكم هذا كيدير 280. شوفوا اختي الشكل ديالو واعر واعر كبير، الكمية فيه تبارك الله ما شاء الله. هانتي كتشوفي 250 رابعه، هذا 280 اختي. هذا تا هو هذا شعره 200 150 ريال. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، حتى هو 200 غرام، الفرق بينه وبينه شي 50 غرام، ولكن حتى هو زوين. الناس الدراوش، الناس بنات الشعب اللي كيبغيو اختي التقديه الاقتصادية، دخلها عند اختك سعاد غتلقاي هذاك الشيء اللي كتقلبي عليه، الكمية كتلقاي الجودة وكتلقاي اختي الاقتصاد في الثمن دائما حاضره. هاد اتاي واعر واعر واعر. القضية البنات كتفوت ليا اختي الشهر اقتصادية دائما. تنقول لك تقداي اختي من الهري. خديت جوج باكيات 150 150 بحال قلتي 300 ريال، 400 غرام، داير 320 10016. حتى هو زوين، اتقان الشعرة. المهم كناخذوا كل حاجة كناخذ منها شوية شوية. كما كتعرفوا هذا الاتاي هذا غالي شوية مقارنة مع هادو، يعني عوض ما تاخدي خديت 4 الباكيات 8 باكية. كناخذ اختي من الرخيص ومن الغالي. الناس اللي كتعشق اتاي الاتقان هو احسن ماركة في الشعرة، 320 ريال. خدينا اختي الطون اختي هذا واعر واعر واعر. كاين تميمه وكاين هاد النوعية هذه، الا بانت لك تميمه خذيها، الا بانت لك هذا شاله فيه 3 ديال البواطات لداخل، كدير اختي 130 ريال الواحد، بحال قلتي 20 درهم قال 10 ريال. هذا من الهري واعر، البيتزا les sandwichs كيجي غزال غزال البنات. هذا مجرباه، خديت جوج بواطات ها هما اختي. ها هو كاين جوج الانواع البنات، مزيان ملي لقيت جوج الانواع، كاينه تميمه وكاين هاد النوعية. ركزوا على هاد جوج الانواع غزالين top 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 مجربين البنات، والثمن ديالهم اقتصادي. راه دابا كيدير حتى 13 درهم، 260 240. هذا اختي راه ديال الدراوش وبنين بنين بنين وزوين. اللحم ديالو كما كتشوفوا راه حمر. نمشيو اختي للساشيات ديال ال vanille وديال الخبيرة، ضروري غنحتاجوهم، هذه كناخذوهم ديما. الساشيه ديال ال vanille اختي كتباع 90 ريال مقارنة مع هريات اخرين كيبيعوهم 5 دراهم ناقصه 10 ريال. علاش كنقول لك الهري كنتقدى منه فيه الرخاء 90 ريال اختي. كما كتعرفي سانسيل كنا كنديرو شعري، ما كناخذش شي نوعية اخرى، ما كنبدلوش، كندير هاد سانسيلك هذا. هاد سانسيلك هذا كيعجبني زوين، باقي لحد الان ما لقيتش شي بديل ديالو. نهار غنلقى شي بديل ديال هاد الشامبون غنشاركو معكم. هاد داير 25 درهم القرعة الكبيرة. نمشيو اختي الخماره حتى هي كدير 90 ريال. كما كتعرفوا هادشي راه ناقص اختي في الثمن. وخديت حتى هذا ديال مطيشه تميمه، هانتوما كتشوفوا فيه حتى مطيشه نفس الثمن، لا الفرق بينهم شي 10 ريال ما بين ديال الزيت وديال المطيشه 10 ريال. خديت اختي هذا كيعشقوه ولادي، زوين زوين زكية، داير 42، داير 440 ريال اختي. كاين في الهري زوين هاد ال confiture هذا، ديري به حتى الحلوة جيري بنين، فيه واحد اللذة غزاله. المهم زوين اختي الفطور ال goûter، ضروري اختي شي حاجة ديال ال goûter بحال هكا. غنشارك معك اختي مطيشه، هانتي كتشوفي ديليسي، انا كناخذ عيشه ما لقيتهاش غيجيبها ليا. المهم خديت هذه غنقضي بها. هذه اختي دايرة 25 درهم، عيشه زايدة شوية في الثمن ولكن غزاله، لقيتي عيشه خديها. المهم هذه 25 درهم كتجي النمرة واحد عيشه، عاد النمرة الثانية يعني في الترتيب ديالها ديليسيا كتجي في المرتبة الثانية. ديليسيا حتى هي زوينة ولكن عيشه top عليها 25 درهم. سجلتي اختي معاك الاثمنه. السنيده راه معروف الثمن ديالها، كاين اللي كيبيع 9 دراهم، كاين اللي كيدير ب 10 دراهم. المهم ديما الهري عنده ناقصه. حاولي السنيده اختي تاخدي الرقيقة، الرقيقة كتكون زوينة. خديت هذا ب 440، خديت كيلو ديال الحمص ب 440، زوين دغيا كيطيب. خديت اختي البلبوله 7 دراهم الرقيقة، هانتي ضروري اختي البلبوله تاخديها مع التقضيه ديال الشهر، كتبغي تقرصي بيها ديري بها حتى الحريشات كتجي واعرة. باقا غنشاركها معاك اختي. العدس اختي 320 زوين، هانتي كتشوفي كيفاش داير غزاله البنات، هاد العدس دغيا كيطيب. خديت اختي ديال مصر، هذا الروز ديال مصر، هانتي كتشوفي معايا غزاله البنات زوين، داير 320 كيلو، 320 320. وهذه اختي البلبوله الغليظة، كاين الفرق بينها وبين الاخرى، هانتي كتشوفي معايا الميكا مثقوبه، هانتي كتشوفي معايا هذه غليظة وهذه البنات رقيقه، ها هي كتشوفي هذه رقيقه وهذه غليظة، كناخذهم من جوج 7 دراهم، كاين الرقيقة كاين الغليظة. اختي خديت السميده، السميده هذه اختي راها الغلة كما كنقول لكم دائما، كاينه فيها السميده ديال الحلوة والسميده ديال الكسكسو. هذه دايرة اختي 170 ريال الكيلو، ناقصه بلايص اخرين دايرين ليها 10 دراهم. سجلوا بنات الاثمنه باش ملي تبغيو تقداو ما يزيدوش عليكم. الهريات قلبوا على الهريات اللي فيهم الرخاء. ايوا معشوقه الجماهير اختي اللي ديال الدراوش هي هذه اختي اللي كلشي الناس تبارك الله ما شاء الله عجباتو شراها، هي اختي السميده البيضاء. هذه راه كانت 5 دراهم هذاك الشهر اللي فايت اللي شاركت معكم 5 دراهم، دابا اختي تنقصات في الثمن كما كتعرفوا كل شهر كتنقص شي حاجة ولا كتزاد حاجة، دايرة 90 ريال. ها انت اختي كناخذ 2 كيلو سميده صفراء و2 كيلو سميده بيضاء. المهم كلشي خصو يكون عندي من كناخذ كل حاجة منها شوية شوية. خديت 2 كيلو باقا غنزيد. papier toilette ضروري اختي، خدينا منه واحد بوحيده حليتو، هذا زوين ماركة واعرة البنات سامبا. خدي اختي هاد النوعية هذه كدير اختي 360، واعرة واعرة هاد النوعية غزاله. ال papier ديالها اختي مدوبل، علاش كنقول لك خدي، كتشوفيها هو غليظ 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 البنات وزوين. كي كتشوفي اختي ال carré ديالو كيفاش داير، انا كنقرب لك الكاميرا. خدي اختي هاد النوعية، لان الا خديتي شي نوعية اخرى دغيا كيكمل وما كتكونش فيه شي جوده زوينة. وهذا اختي الكسكسو مكسكس زوين، هذا كاين متوسط والرقيق. الناس اللي كيقولوا لي شنو هو الفرق بين السميده المكسكسه والسميده العادية؟ السميده المكسكسه كتكون déjà فيها واحد التفويره، وكاين اختي الحجم الرقيق وكاين الحجم المتوسط والحجم الكبير. هذا راه الحجم الرقيق يعني الصغيور، الحبة الصغيرة. خديت منها اختي جوج باكيات، هذا داير 220، اقتصادي اختي في الثمن. خديها هاد النوعية راه زوينة. الخل ضروري كنخدم به، خديت وحده ب 70 ريال. الروز اختي هذا الروز glacé ديال 260، هانتي كتشوفي زوينة البنات. خديت 2 كيلو، كنحتاجو كنديرو سفه ولا كنديرو شلاضه. هاد les pâtes هادي ديما تنقول لك اختي خديها، كتكون زوينة ديال القمح، دايرة اختي 11 درهم واعرة. الكاطو اختي تعالي تعالي اختي، اهم حاجة هو هاد الدقيق هذا ديال القمح اللي بغيت نشاركو معاك. هاد الماركة هادي غزاله البنات، بغيت كلشي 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 يستافد منها. كاطو ماركة واعرة البنات، غزاله غزاله غزاله. الدقيق ديالها الخبز ديالها كيجي زوين. هادي بالنخاله، هذا الدقيق الكامل بالنخاله. هاد الماركة هادي راه كما كتشوفوا راها غزاله، شركة راها مغربية، كتدير هاد النوعية وكدير حتى الدقيق. انا غنشاركو معكم. كناخذ هاد النوعية هادي عجباتني اختي الصراحة. درت شحال ديال الانواع، خدمت بشحال ديال الانواع، ولكن هذه هي اللي لهم هي ال top. خدي يا اختي 5 كيلو ديال الدقيق الكامل دايرة 700 ريال، خديتها ب 700 ريال اختي زوينة. وغادي نمشيو حتى ال force ديالها، ها هو. زوين حتى هو. الدقيق ديالها ديال الحلويات كيجي واعر في الحليوات ديال دوازاتاي، في les cakes، يعني علاش ما بغيتي تيحمر لك وجهك وتيعطيك واحد الكيكه كتجي واعره. لا الحلوة ديال الدار لا الحلوة بريستيج، كنصحك اختي بهاد الكاطو واعر. شوفوا اختي راه الجوده، قال لك 70 عام هما كاينين في السوق، يعني هاد الشركة راها قديمه. رجعوا اختي خذوا منها هاد المنتوجات ديالها ديال الدقيق، زوينة ما غتندموش عليها. 450 ريال الدقيق الابيض، 450 ريال. كما كتشوفوا هاد التقديه اللي شاركت معكم، غادي نشارك معكم مهمة تاخذيها. الزيت حتى هو غادي نشاركو معاك، خديت منه لانني خديته هو الاول. هاد تيد اختي، هاد تيد هذا حتى هو غزال البنات كما كتشوفي، مكتوبة عليه اختي A، ها انت كتشوفي A، عقلي على l'emballage ديالو A plus. ضروري ضروري تكون عندك اختي هذه في الدار، زوينه. فيها اختي 9 ديال الكيلوات كما كتشوفي، 135 تصبينه، 135 تصبينه اختي راه ماشي ساهله. هذا الثمن ديال الدراوش، الناس اللي عندها الصابون يوميا، الناس اللي تقهرات ما كتخرجش ليها الحوايج، كتشري برودويات، كتشري مساحيق ديال التيد غاليه، ولكن الله غالب اختي. اختك سعاد جابت لك هذا على ضمانتي وعلى حسابي، لانني جربته عندي الدراري كما كتعرفوا الحوايج كيكونوا حالتهم بلاصه، الدريه الصغيرة كيخرجوا ليا اختي top top top. هذا ما دايرهش حتى شي حاجه، ما دايرهش لا اشهار اي حاجه، كنوعدكم دائما كنجيبها لكم، كنجيب لكم الرخا فين كاين. هذا اختي الباكيه راها كما كتشوفوا راها جديده، ما غاديش تكونوا عارفينها. كما كتعرفوا المنتوجات اللي كتكون اقتصادية في الثمن وفيها كمية كثيرة كنكون هنا السباقه عليها، ما كنبغيش نجيب لك الكمية تكون قليله واخا الجوده، كنحاول نلقى البديل ديالها. وها هي اختي هذه اختي بغيتها تكون عندك اليوم قبل من غدا نمشيو اختي. اهم حاجه البنات، اهم حاجة هي هاد الدقيق اختي، ما شاء الله ما شاء الله على هاد الدقيق هذا وسام. هذا وسام اختي كيستاهل مني انا، ما كرهتش نعطيه وسام، لان ما شاء الله الدقيق ديالو غزال حرش صحي ديال الفرينه. ديري منه المسمن، كديري منه البغرير، كديري الخبز ديالو بوحديتو. ما عمرني خلطته مع شي حاجه، اول مرة انا غادي نخلطو مع الدقيق الكامل نقول لكم كيفاش كيجي. هذا اختي خذوا على حسابي، دايرة اختي 1900، تزاد فيه واحد 50 ريال. كما كتشوفوا السميده نقصات في الثمن، وهذا تزاد فيه واحد 50 ريال. يعني السوق كيبقى يطلع يهبط ب2 دراهم 3 دراهم، ماشي شي حاجة كثيره، ولكن ما تكونش شي زيادة خياليه، ما تكونش شي 5 دراهم 10 دراهم، تما فين كتلقاي راسك انك مقصحه في الثمن. هذا اختي زوين 25 كيلو. ها انت عقلي على الخنشه، مصور فيها المسمن ومصور فيها الخبز. دائما كنشريها وكتقاد ليا، خاصني ضروري نشاركها معاك. كنفكرك والناس الجداد حتى هما يعرفوا الدقيق اللي كنخدم به، اللي ديما كنشكرو كنقول لك خذيه، هو هذا اختي وسام. البنات كديري به حتى les cakes، كديري به الحلوه، كديري به الشفنج. هادشي كامل اللي كنقول لكم راه جربته، جربت به الشفنج، جربت به les cakes، البريوش، الشهده، كلشي كلشي. هذا بديل الفورس، الناس اللي ما كتعشقش الفورس هذا راه كيعوض لك الفورس بواحد الصورة زوينة زوينه. الا طيبتي الكيكه ودرتي فيها هذا راه بحال دايرة فيه الفورس، كتجي احسن من ديال الفورس. نمشيو اختي للزيت. هذا راه خديت منه، خديت اختي البوديزه الكبيرة كتطلع اقتصادية، خديت 8 يترو وكاينه ديال 10، المرة الجاية غناخذ ديال 10. هذه اختي كتطلع 2000 و ما عقلتش اختي بالضبط واش 2600 ولا 2800، لانني خديتها هي الاولى والله ما عقلت. المهم راه ما فايتاش 2800. هذه القرعة هذه كبيرة كتبقى اقتصاديه. هذه المرة الجاية غناخذ ديال 10 يترو، تقريبا غتكون 2600، لان ديال 10 يترو دايرة 2800 وشي حاجة. ها انت اختي كتشوفي قداش تبارك الرحمن. حاولي تاخذي شي حاجة اللي كتكون فيها الكميه، ما تبقايش كل مرة غادا تقدي وكتطلع لك اختي رخيصة. كار اختي راه كناخذوا كمية كما كتشوفوا، كناخذ الباكيه كبيرة، كتطلع لك اقتصاديه، معروف الثمن 20 درهم، 540 560، الثمن ديالها راه معروف هو هذا. البنات بارطاجيو الله يجازيكم بخير. السكر حتى هو خذوا كمية كثيرة، ما تبقاش كل مرة تاخذوا باكية، كتطلع لك اختي اقتصادية. ما بارطاجيش معكم هاد الو زوين، كناخذوا اختي ب 13 درهم. ال cuisinière، الفران، الطبايع، اي بلاصة فيها الطبايع الصعبة كيقضي لك عليها. زوين هذا، خصو يكون عندك للدار، خاصو ضروري تكون تاخديه مع التقضيه ديال الشهر. هذا 13 درهم من الهري بطبيعة الحال، من الهري. وهادو les couches، الناس اللي عندهم وليداتهم صغار وكيحتاجوا les couches، هذه كالا كناخذها ب 740، باكية صغيرة على هذا الشكل، غزاله البنات. هذه ماركة هي زوينه، الناس اللي كيبغيو les couches. النمرة هذه، النمرة اختي النمرة 4. المهم هذا هو. هاد جوج produit ات نسيت ما partagيت معكم، قلت نشارككم معكم ضروري. اي حاجة خديتها الا تعرفي الاثمنه ديالها. كاين كالا، كاين ياس، المهم كلهم ما بين 700، 740، 760. القضية الاقتصادية ديال اختك سعاد هي هذه، ما خبينا عليك اختي حتى شي حاجه. كنقول لك الاثمنه باش تكون عندك فكرة على كل حاجة والثمن ديالها. اختي بقيتي معايا حتى لهنا، ديري معاك اختي واحد القليب وديري معاك واحد التعليق زوين باش دائما نشارك معاك الجديد. باقي القضية ديال رمضان، باقي بزاف ديال الحوايج اللي غادي نشاركها معاك ونقول لك اختي منين تاخديها. بطبيعة الحال كنعطيك الاثمنه باش ما يزيدوش عليك بزاف، باش تتعرفي وتشوفي الفرق فين كاينه الحاجه، فين كتباع الحاجة الرخيصة وفين كتباع الحاجة الغاليه. خصوصا هاد اتاي بغيتك اختي تاخدي، ما غتندميش عليه. تبارك الله عليكم البنات، شكرا على الدعم، شكرا على التعاليق ديالكم. البنات الجداد والقدام مرحبا بكم. البنات دخلوا عندي للتيك توك، عندي القناة ديالي في تيك توك، عندي الانستغرام ديالي سعاد فود 85، وحتى الفيسبوك حاضره بقوته هو شهيوات سعاد ام نور. اختكم سعاد حاضره في جميع المنصات ديال التواصل الاجتماعي، وحاطه لكم حتى النمرة ديالي اللي بغى يتواصل معايا تحت من ال profil ديال تيك توك. اي طلبية بغيتو مرحبا، اي سؤال، اي نصيحه، اي استفسار اختي اتصلوا باختك سعاد. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.